السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهاردة هنعمل مع بعض طاجن البطاطس بطريقة جميلة جدا، وطعم البطاطس في الطاجن بيبقى مختلف جدا عما تعمليه في صينية او في حلة او في اي حاجة. الطاجن ليه ريحة معينة كده جميلة وطعم كمان اجمل. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. احنا دلوقتي سخنا الطاجن وحطينا فيه المادة الدهنية بتاعتنا، سواء زيت او سمنة او زبدة زي ما انت عايزة، ونزلت بالبصلة اللي انا مقطعاها، ومعايا فلفل الوان حطيته. تقدري تحطي فلفل حامي او شطة. انا هنا هحط معايا شطة ومعايا الملح ومعايا البهارات بتاعتي، وهحط الكلام ده وهقلب حلو قوي. هبتدي ان انا اشوح البصلة كويس جدا. طبعا انا مش بحمرها لدرجة ان هي تغمق معايا، لا انا يا دوبك بس كده بتصفر كده معايا. وبكون مقطعة البطاطس بتاعتي حلقات زي ما انت عايزة، تقطعيها حلقات تقطعيها مكعبات زي ما انت عايزة. بشوح معايا البطاطس زي ما انت شايفة كده، وبعد كده بحط لها صلصة الطماطم وبرضو بشوحها معاها. وطبعا انا كنت سلقت لحمة وحضرت الشوربة بتاعتها عشان احطها في البطاطس وامرقها فيها. حطيت المقدار اللي يكفي للبطاطس، وطبعا بقية اللحمة انا اخدتها حمرتها وهوريها لك في الاخر. بعد ما حطيت الشوربة على البطاطس سبتها على البوتاجاز تغلي كده شوية، وبعد كده ولعت لها الشواية في الفرن بعد ما اتأكدت ان البطاطس استوت معايا. هي طبعا مش بتاخد معايا وقت ولا حاجة. واول ما حطيتها تحت الشواية مجرد 5 دقايق كده او 10 دقايق، وبقت بالشكل الجميل ده. والبطاطس كانت دايبة تعتبر، وطعمها جميل جدا وهي في الطاجن. زي ما قلتلك ان الطاجن ليه طعم مختلف جدا. وعملت معاها رز بالشعرية وحمرت اللحمة زي ما انت شايفة كده. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص، واتمنى انه يكون عجبك. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتي، وان شاء الله اقابلكم في فيديوهات تانية.